السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، اش اخباركم؟ كي درتو؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم طيبت اللوبيا، بغيت نشارك معكم الطريقة كي كتكون، كل واحد وطريقته، ولا هذه الطريقة ديالي مع زعلوك والزيتون ديال الدار، هذا مصايبه على يدي، والخبز من طبيعة الحال. غير قبلوا على اختكم وصافي، هادشي اللي قسم الله. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وبطبيعة الحال عجبكم ما تنساوش تشاركوا في القناة باش اي حاجة جديدة، اي حاجة درتها جديدة توصلكم، فضلا وليس امرا. يلا خليكم اخوتي مع الفيديو حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا طريفه د اللحم، جوج دريسات ديال الثومه، بصله صغيرة ومطيشه. غندوز دابا نحك البصله ومطيشه ونرجع معكم. صافي دابا راني حكيت البصله ومطيشه وزدت عليهم الثومه وقزبور ومعدنوس ودوك الطريفات ديال اللحم. دابا غنزيد العطريه، التحميره، الملحة، سكينجبير، الخرقوم، البزار والكمون. اللوبيا كتبغي حتى هي العطريه، تكون العطريه مزيانه باش كتجي لذيذة وزوينه. كاس ما عامرش زيت بلديه وروميه. صافي دابا راه شعلت، غادي نحطها باش تبدا تقلى. صافي ومرة مرة راه غنحركها. صافي دابا من بعد ما تشحرات ليا ديك المريقه مزيان، سمحوا لي كنزعزعكم لان كنصور غير بيديا. عندي هنايا اللوبيا مرطبه ليلة قبل، كيبقى لكم القياس، كل كيدير القياس ديالو. صافي دابا غادي نمرق عليها. صافي انا راه درت معلقه صغيرة ديال المطيشه طاحت ليا دابا، ودرت المرقه. صافي وغنسد عليها.